من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. ويقول الله عز وجل لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. اللهم ها هم عبادك يا الله فقد أقبلوا عليك بنفوس راضية وبجوارح انقادت لك يا رحيم. فاغفر لنا في هذه الدهرة وهذه الساعة المباركة أجمعين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأهلنا وذوينا وأبنائنا وأزواجنا يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. اللهم مغفرة من عندك يا إله العالمين واخفض جناحك للمؤمنين. ويقول الله عز وجل ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. اللهم اجعلنا بالكلمة الطيبة وبالنفس الراضية وبالعمل الصالح نتقرب بها جميعا إليك يا أرحم الراحمين. أيها الإخوة الكرام في هذه الأثناء تقام صلاة المغرب في المسجد النبوي الشريف. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. استووا استووا. अपना की भाई चार الله أكبر الله أكبر. بين الخطايا كما تبشر पढ़ना भिजवाना। हेलो इधर आओ। कैब 35 भिजवाना। بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن أصحاب الجنة هم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم